الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. لك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعلى آله وصحبه وسلم. بداية أشكر القائمين على هذه الجامعة لدعوتهم الكريمة إلينا، وعلى رأس المسؤولين أو القائمين رئيس الجامعة الأستاذ الدكتور محمد ظفر إقبال، فجزاهم الله خيرا على دعوتهم لنا لزيارة هذه الجامعة، فجزاكم الله عنا خير الجزاء. بداية يعني هي كلمة بسيطة إن شاء الله، يعني ليست تعقيبا وإنما إتماما لأخوي الكريمين الدكتور خالد والدكتور محمد مجاهد. تحدث أخينا الفاضل عن من معالم وسطية الإسلام إعطاء الجسد حقه وإعطاء الروح حقها وغذاءها، لأن هناك أناس يهتمون بالجانب الروحي ويهملون الجانب المادي، أو يهتمون بجانب الروح ويتركون حق الجسد، أو على النقيض يهتمون بحق الجسد أو البدن ويهملون حق الروح، حق الله عز وجل في التعبد والتنزل. وتحدث أخينا الفاضل دكتور خالد عن ثقافة التنوع والاختلاف. طبعا عندنا في الإسلام، في شريعة الإسلام، أصول الدين أو ثوابت الدين، وهناك أمور فرعية أو جزئية في الدين. الإسلام بناء. لو نظرنا إلى البناء الحسي مثلا في بيت ما، نجد أن له أركان أو قواعد، أعمدة، جدران، أسقف. هذه أسس، أركان. عندنا في الإسلام أركان وأصول الدين التي لا ينبغي للمسلم أن يفرط فيها ثلاثة أمور. الأمر الأول الإيمان بالله عز وجل وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والقدر، والإيمان بقدر الله عز وجل وإرادته في الكون. هذا أمر. الأمر الثاني أصول العبادات. لأن في العبادات نفسها فروع وجزئيات. وسأضرب مثلا الأخلاق. الأمر الثالث الأخلاق. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. الوصايا العشر. هذه أصول الدين التي لا ينبغي للمسلم أن يفرط فيها. إنما الغلو يأتي من ماذا؟ أن يتعامل المسلم مع فرعيات الدين وجزئيات الدين تعامل الأصول والكليات. ولذلك نجد أن الفقهاء اختلفوا في قضايا كثيرة. القضايا التي اختلفوا فيها ليست من أصول الدين، إنما هي قضايا فرعية، قضايا جزئية،
اختلف الفقهاء، الإمام أبي حنيفة، الإمام الشافعي، الإمام مالك، الإمام أحمد، اختلفوا في قضايا كثيرة. يعني وليكن قضية لمس المرأة، هل ينقض الوضوء أم لا ينقض الوضوء؟ اختلف فيها الفقهاء. البعض قال أن لمس المرأة لا ينقض الوضوء، يعني في الأماكن المزدحمة بالناس تناوله شيئا فلمست يده، في رأي بعض الفقهاء لا ينقض الوضوء، وإنما الذي ينقض الوضوء هو الجماع. أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا، قال الإمام أبو حنيفة أنها في الجماع، لأن الله عز وجل يكني عن الجماع بالمس. إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن. الإمام الشافعي لمس المرأة هكذا ولو بظفر ينقض الوضوء. أمور فرعية وجزئية لا ينبغي التحجر فيها، وإلا سيتحول الدين إلى جنون. هناك أناس آخرون يتحللون من أصول الدين، وهذا هو الخطأ. تريد أن تصلي صلي، تريد أن لا تصلي لا تصلي. هذا الصنف من الناس صنف خارج عن الإسلام، لأنه ينكر أصول الدين، ينكر الصلاة أو ينكر الإيمان. أنا لا أتحدث في هذا الشأن، أنا أتحدث عن الفرعيات والجزئيات. الأمور فيها مرنة، لا تنكر على أحد أخذ رأيا غير رأيك. الإنكار في المتفق عليه لا المختلف فيه، الإنكار في المتفق عليه لا المختلف فيه. هذا معلم من معالم الوسطية، التمييز بين الأصول والفروع. ويضيع الدين بين جامد وجاحد، الذي يجحد الأصول والذي يجمد على فروع الدين. الذي يجمد على الفروع ولا يقبل رأي غيره هذا جامد، والذي يتحلل من أصول الدين هذا جاحد، ويضيع الدين بين هذا وذاك. الأمر الثاني الذي أريد أن أحدثكم فيه أنتم، أريد أن هي وصية. أنتم مختارون ومجتابون من الله عز وجل. أنتم مختارون ومجتبون من الله عز وجل للقيام بالدعوة إلى دينه. فالله عز وجل يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. استفهام. لا يوجد أحد، معناه أنه لا يوجد أحد أحسن قولا ممن دعا إلى الله. لا يوجد أحد أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وحديث النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. فأراد الله عز وجل بكم خيرا، فكونوا كما أراد الله عز وجل لكم، وتمسكوا بدينه وبحبله المتين. كان عندنا شيخ أذكرها سريعا يحفظنا القرآن، تجيب له أفضل الأطعمة، وستضع هذا الطعام في آنية قديمة، ستأتي بأفضل الآنية أو أفضل الأوعية عندك، أفضل الأطقم لتضع فيها الطعام. القرآن والإسلام غذاء الروح. الله عز وجل اختاركم أنتم أوعية لهذا الغذاء، لهذا القرآن، لهذا الإسلام. اختاركم أوعية لحفظ كتابه، اختاركم أوعية لتعوا الإسلام جيدا وتعرفوه جيدا،
ثم تبلغوه للناس اقتداء بقول الله عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وأكتفي بهذا القدر وأشكر لكم جميل ضيافتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.